بسم الله. هاك هاك هاك، هبط هبط، هات الكريطمات، هات الكريطمات، طراش هذوك. فرفع فرفع فرفع. شني هذا؟ الله يبارك، الله يبارك. السلوح السلعيدن ضدضيدن ردك، جبد عليه، وريلو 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 وريلو، اجبد له ال échantillon. هاي الهضرة الزينه، ها اجبد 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 اجبد. جيت ريشه ولا اسمع ايمنه، وراكم شكو ديروا؟ حط برك وروح نفرغوا هنا السلعة. ايوه سليم، خلينا من البواب دوكا تاعش يا ودي. هاهم دوك يسقسيو ونقولوا لهم ارواح برك نفرزوا باه نحلوا هذه ال dossier. اسمع، عطاني ستفها هكذا، هاي فلاط جديد. هاي الهضرة، هات دوك نجبد السلعة بالله، فهمتني ولا؟ ممنوع. ربي يحفظك، سامحنا. ها روح افتح لي الاخرى، افتح لي الاخرى. طرا شنو هذه؟ كيف تفتح هذه؟ ها روح، ها الهضرة، يا روح ورق ال service، ها ال service الحاج. ايه ال service اللي قالوا وراه لي خلاص هذا والله، كيف نديروا له؟ ستير service خلاص، جاو يحوسوا عليه مساكن ما لقاوهش. عيط لهم عيط لهم، راه كاينه كمية service يا وليدي. يا وليدي، خمس الوان، ستة، خمس الوان. بسم الله جماعة، بسم الله. les friteuses électriques oui كاينين. شوفوا راهم كوشي برك. ليه ما نطرحوش لداخل direct الحاج؟ ليه ما تحطوش لداخل direct؟ روح هيا روح، هبط لكم بعد نزيد ندير لهم live. يشتو يكثر لنا. واش؟ ها يا جماعة، الهضرة الزينة. قد بعناه هذا المرة اللي فاتت، هضر صح. 110 105,000. خلي هذا 3 pièces يا جماعة، وزاد جا ثاني تاع الواسمو هي مالا وقت حليب وميفاي. قال لك وقت. رجع رجع. هاي كاينه ثاني تروثينات للبيع. هذه داير هاد قاري ومن بعد ها فحت ولا. اسمع، قال اش هذاك مول في جديد تدير بها ال live، نروح تدير ال live. جماعة دخلت سلعه، ربي يبارك، ربي ان شاء الله بضاعة. ايه هذا الفانوس، فانوس هذا راه داير حاله. ها شوف طراش يشعل بالضوء وكذا ومنا. افتح لي ذي الحبة يا سليم. ايمن 35,000 برك فانوس بهيون. شوف اصحاب الافكار الجهنميه يا خويا يا خويا. فانوس مريقل 35,000 برك. ارحي ارحي ب 35. هذه هذا الديكور هذا ولا ما مش ديكور. وري واش جات السلعة. يا بس هذه ما توريهاش ما توريهاش يا ودي. تخيل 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 هذه قداه، هذه بقداه يا ودي الزجاج واش من 700 الحاج. اسمع اكرم، نقول لهم قداه كانت دير جملة ولا نقول لهم قداه دي طايطه. قول لهم قداه دار. شتي نعفسها هذه مسكينه. اسمع بحالة بطريقة جملة، والله اقل من الجملة، déjà اقل من الجملة. دارت جملة هذه، دارت جملة 340، انا راح نبيعها 290. سكارة في الاديان 290، ما كانش السعر هذا. زيدني زيدني زيدني، شوف ترموز هذيك، اروح شوف دوك ندقدقهم. هات لي هذيك، خلينا من هذا ال service، خلينا منه. هات لي ها مرة زوج كراط ثاني ترموز باطل. هاي وراك، هاي شتانو مشتاش مشتاش. هاي هات هات، مد الايمن هنا يفتح وزيد تجيب الاخرى. مد الايمن، هبط الارض هبط الارض، اقعد معنا. افتح افتح، طرطق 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 عديانك ايمن ان شاء الله. صح اللي يخرب في الرتبة. الله يبارك الله يبارك الله يبارك يا وليدي يا وليدي يا وليدي. افتح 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 افتح. هذاك زي وهذا زي وهذا طروازي. افتح لي حبه. شوف يا وليدي، شو تشوف؟ خويا عيشك، له كنتم مسكرين، كنا مسكرين برك، ظروف خاصة الحاجه. سكرنا لفحه، دينا عطله طويلة الامد. هات هات، زيد افتح هذه، اجبد، شوف، دير دير، حطو قدامها. قالت لك الطابليه خرجت عليك ايمن. صح. والله غا كان يقول هاي فيها les couleurs. افتح افتح، هاني جاي هاني جاي، ستفها تشوف، هاني جاي، ارقى شوف شوف دقيقه، ستفها ستفها، هاني جاي. وري لهم السلعه، وري لهم، وري لهم السلعه. هاي زيد زيد. رجعت البوله يا الحاج، هي البوله. زيد وش معاها البوله هذه؟ وش معاها؟ ها ثاني حارق الحارق. على بالك هكذا قالها الاخر. يوقع فيها. شوف الحاج هي تخلص. اصبر نصورك معاها رحمه. لا حسن. قلالها. هات هذا وصف. شوفوا طراش الترموزات هذو يا جماعة. ها ها ها، اكتب انا اكرم. ها الله يبارك، خير ربي، الله يبارك ما شاء الله. هذه زويجه 350,000. ها هي كاينه doré، كاينه l'argenté، زوج ب 350. وهذه الزوج قداه؟ t'imagines ولا ما تيماجينيش؟ 320,000 برك ببلاش الحاج. 320 فيها trois couleurs، فيها trois couleurs. دخلنا طبسي بارما. والله يطلبني نروح ندير والله ما قاعد هذا الطبسي البارما، طبسي البارما جماعة راه دخل داي داي direct يخبلون. شنو ذاك؟ زيد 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 زيد. l'hachoir noir. ها اجبد لي هذا وال noir. ها يحوسوا على ال noir، اللي جاو البارح يحوسوا على ال noir وقال لك لا لا خلاص لا noir لا. صح، كاين ال cinq vitesses يا جماعة راه كاين ب 190,000، 190,000. ها 300,000، 300,000. هذا وشنو هذا؟ المهم هذا على بالكم به شنو هو، بلا ما نضروا نقول لكم شنو هو. راه جا جائزة ولا شنو هذه؟ جائزة هو ايه زوج كراطن. شنو ذي؟ كيف افتح. كيف اجبد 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 يا ودي. با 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 با. خلينا من دير لي الاخرى، اجبد الحبة. شنو هذا؟ شنو هذا؟ واش هو هذا؟ قالوا هاش تاع ميلان. واحد الطاجيره تاع الاخر ذاك الدوري. طبق تنحات اليوم جماعة. الترموز بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله. هات الاسواق. منافسة شديدة، ولكن حب واحترام الناس لكم هو المكسب الحقيقي. والله غير الحمد لله. والله يا بنتي ما نقول منافسة. أنا كي غبت ورجعت ولقيت الناس الكل قالش الآخر توحشونا ورحبوا بينا، هذيك هي الدنيا وما فيها. الدنيا هذه مش غير صوارد ولا. ومن بعد تعود عندك صوارد والناس تسب فيك ومن بعد معليش. صح لا لا، كي تكون مريقلة والناس الكل تحبك لاباس. الحمد لله، حب الناس هذا راه نعمة من عند الله. هاي يا ريت جماعة، شوفوا نظموا احوالكم، دوك ننظموا احوالنا احنا واحد الساعة بربي ان شاء الله ندير لكم live مشكشك. السلام عليكم.